نحن اليوم في هذا اللقاء الذي جاء ليكون الذكرى الأولى لوفاة شيخنا المرحوم رحمة الله تعالى عليه سيدي الحاج محمد السعدي الغزالي. قد ودعناه منذ شهور، واليوم هذا الحضور وهذه الندوة العلمية عقدت من أجل إغناء أو من أجل تسليط الضوء على حياة هذا الفقيه الذي قضى بهذه المدرسة العلمية العتيقة مدرسة يعقوب بن الحرج ما يناهز أو أكثر من 60 سنة قضاها في التعليم والتربية. فاليوم عقدت هذه الندوة التي عرفت حضورا وازنا من السادة الأساتذة والمجالس العلمية. فيه تكريم الدين، فيه تكريم الأخلاق، فيه تكريم الفضائل، فيه تكريم القيم النبيلة التي جاء بها ديننا الإسلامي الحنيف. والعلم طبعا على أساسه قام الدين الإسلامي الحنيف، وعلى أساسه أيضا قامت هويتنا المغربية، خاصة في عهد الدولة العلوية الشريفة وفي عهد أمير المؤمنين صاحب الجلالة محمد السادس حفظه الله ومتعه بالصحة والعافية. هذا العلم ما فتئ صاحب الجلالة يدعو إليه، لأنه يريد من المغاربة أن يجمعوا بين العلم الدنيوي والعلم الديني، وأن يجمعوا بين الحسنيين، حسن التقدم الدنيوي وحسن السعادة الأخروية. ولذلك نهنئ القائمين على هذا الحفل الرباني ونشكرهم جزيل الشكر، ونتمنى لجميع المدارس أن تحذو حذوهم وأن ترفع من شأن العلماء، لأن العلماء هم نجوم الأمة، هم عيونها، هم عقولها، هم قلوبها. فنسأل الله سبحانه وتعالى أن يتغمد الفقيد بواسع رحمته، وأن يسكنه فسيح جناته، وأن يحييه في طلبته ومحبيه حتى يستمر المشعل الذي حمله محمولا من بعده، وأن يعين كذلك هذه المدرسة تحت رئاسة وزعامة وقيادة ابنه سيدي عبد الله، حتى تظل منارة علمية دينية تشع بأنوارها على القطر السوسي خاصة وعلى القطر المغربي عامة، والحمد لله رب العالمين. معكم عبد الله السعدي ابن الفقيه المكرم في هذا الحفل التأبيني. هذا الحفل أقامه طلبة الشيخ ومحبوه عرفانا بجهوده في خدمة العلم وأهله بسوس والمغرب عامة. ولا يخفى ما يعنيه هذا التكريم لهذا الشيخ الذي أفنى عمرا كاملا تجاوز 60 سنة في خدمة العلم والتربية آناء الليل وأطراف النهار. ولا أدل على هذا من هذا الحضور الغفير، حيث استقبلت المدرسة مئات من الفقهاء والأئمة والخطباء وطلبة العلم والباحثين، وفي طليعتهم ومقدمتهم علامة سوس معاصر فضيلة الدكتور سيدي يزيد الراضي رئيس المجلس العلمي الجهوي لسوس ماسة، ومعه فقهاء ورؤساء المجالس العلمية المحلية بالجهة. كما نشكر جميع الحاضرين على ما ضحوا به من أوقات، ولا سيما رجال الإعلام الذين يشتغلون ليلا ونهارا في نقل المعلومة الهادفة إسهاما في التعريف بالعلماء وعرفانا بجهودهم. جزاكم الله خيرا وبارك فيكم ونفع بكم، آمين. هذه أمنية جميعا. هدية مباركة إلى أفضل البقاع، فجزا الله هذا المحسن الكريم على هذه الهدية التي فيها كل تفاؤل الخير، فشكر الله له هذه الهدية، وهكذا أمرنا أن نفعل به.